ازاي الناس تتعايش مع الحياة، ازاي الناس تبقى مبسوطة، ازاي الناس تقدر تتعامل مع نفسها اولا، لان على فكرة في اشكالية جامدة في ان الناس تتعامل مع نفسها. الناس حتى مش بترحم نفسها يا جماعة. الناس للأسف يعني مش بترحم نفسها. وهناخد مع بعض أمثلة كتيرة وجميلة وكلها على فكرة واقعية، صورة طبق الأصل. الناس عندها مشكلة في التعامل مع نفسها، الناس عندها مشكلة في التعامل مع الآخرين. وبعدين الناس بتتصرف، معظم الناس طبعا احنا مش بنحمم يعني، على أساس إن الحياة صعبة، الحياة مش سهلة، الحياة كلها مشاكل، الحياة طبعا ده مش واقع. الحياة الطبيعية يا جماعة فيها الحلو والمر، وفيها المشاكل وفيها الحاجات الجميلة، فيها حزن وفيها فرح. مسؤولية الإنسان، كل واحد فينا بقى، كل واحد فينا مسؤوليته إن هو يخلق من حياته المرح والفرح والجمال وما يضيقش على نفسه. الناس منهمكة جدا في الاحتياجات اليومية والمطالب اليومية والمشاكل المادية لدرجة الغرق. يعني فعلا في ناس ما عادش بتفكر في نفسها ولا في ولادها، كل تفكيره في الالتزامات المالية والمادية وازاي يزود دخله وكده. طيب ماشي، كل ده كويس جدا، انما هل الناس حاسه ببعض؟ هل الناس عايشه؟ هل الناس قادره تحل مشاكلها؟ هل الناس بتتكلم مع بعض؟ هل الناس بتاخد راي بعض؟ ازاي الناس تقدر تعيش بسلاسه وانسجام كده في حياه طبيعيه؟ وقلنا الحياه الطبيعيه لن تخلو ابدا من المشاكل. لما نيجي نجاوب على سؤال الناس تعمل ايه، هنلاقي الإجابة ببساطة مطلوب قوة جبارة عند كل واحد عشان يقدر يشتغل، ينتج في أسرته، ينتج في مجتمعه، يتقبل نفسه، يرضى عن نفسه، يقدر يحل مشاكله ويقدر يحل مشاكل أسرته. القوة الجبارة أو الطاقة الجبارة دي يا جماعة هتيجي منين؟ ممكن حد يقول لي الفلوس هتحل كل المشاكل. هقول له لا، ده اختيار مش مظبوط ومش دقيق، بدليل ان وجود الفلوس في احيان كتيرة جدا بيؤدي الى انحرافات غير عادية. نسبة الادمان مرتفعة جدا بين الشباب، دي رقم واحد. رقم اتنين، الملحوظة بقى اللي انا كنت بقول لحضراتكم عليها، معظم المدمنين بيشتروا الحاجات دي بأسعار غالية، وبالتالي مفيش مشاكل مادية. طب بيدمن ليه؟ يبقى ده بس رد بسيط كده على نقطة الفلوس. الشباب ضايع، مش لاقي حد يتكلم معاه في البيت، مش لاقي حد كويس يتكلم معاه بره، مش لاقي حد يستشيره لما يكون عنده مشكلة. لما بيحس بالعجز أمام المشاكل بيلجأ إلى الإدمان كعالم افتراضي بيعيش فيه. خلي بالكوا بقى، ده معناه إيه؟ معناه إن الفلوس أو الماديات، الشباب دول عندهم عربيات وعندهم بيوت وساكنين في فيلل وأعداد مهولة. إذا الماديات هنا لم تنقذ الإنسان ولم تصنع له السعادة ولم تلم شمل الأسرة. يبقى هنرجع نقول الإنسان اللي عايز طاقة جبارة عشان يستمر في حياته، الطاقة دي مش الفلوس، مش الماديات،
وممكن تكون دي أحد العوامل. إنما في مصادر تانية للطاقة مهملة، وده موضوع حديثنا النهارده. الإنسان يا جماعة كائن روحي أصلا، مش كائن مادي. يعني إيه كائن روحي؟ الإنسان بيتكون من جسد، ده الجزء المادي. طب في أجزاء تانية كتيرة، الغالبية بقى غير مادية. الغير مادي ده كله روحي. يبدأ بداية بالروح اللي هي سر وجود الحياة في داخل هذا الجسد. طيب، يبقى أنا عندي هنا قوة روحية، عندي طاقة روحية، عندي مصدر مهول للطاقة مهمل تمام. طيب، تاني حاجة من مكونات البني آدم العقل. هو العقل ده مادي ولا روحي أو غير مادي؟ لا طبعا روحي، لأن محدش يعرف العقل فين. الناس ساعات تشاور على راسها كده وتقول اعقل، أو العقل هنا المخ. والعقل ده يا جماعة قوة روحية موجودة في الإنسان، بنستدل عليها بوظائف المخ اللي هو اللي موجود في راسنا ده. يعني لما اجي اشاور هنا كده اقول هنا المخ. وظائف المخ دي بتطلع لي انشطه عقليه، زي التفكير وزي الذاكره وزي القدره على الكلام وزي القدره على الادراك والفهم و اذا العقل ده يا جماعه حاجه غير ماديه، حاجه غير محسوسه، حاجه زي الروح كده، ومش عارفين مكانه. هل هو في المخ ولا في الجهاز العصبي ولا في العقل الباطن ولا في النفس كجزء من مكونات النفس، ولا هو جزء من مكونات الروح؟ هو سر، حاجة روحانية وحاجة غير مادية. يبقى احنا كده دلوقتي حصرنا الروح وحصرنا العقل. طب يا جماعة النفس، ما هي النفس دي حاجة مادية؟ لا، حاجة مش مادية، حاجة غير مادية، حاجة روحية. وعشان كده لما بنيجي نتكلم عن النفس أو نعرف النفس بنقول إن هي طاقة جبارة موجودة داخل الإنسان. طب هي فين الطاقة دي؟ مش عارفين. يبقى إذا عندنا مكون ثالث أهو اللي هو النفس، مكون غير مادي. طيب القلب يا جماعة، القلب، لما أقول القلب مش بتكلم على الجهاز اللي بيضخ الدم في الجسم. طبعا مع عظمة القلب كجهاز بيشتغل دون تحكم من الإنسان، ومعجزة من معجزات ربنا. بس الأكثر إعجازا بقى القلب اللي هو اللي بيرى، القلب اللي هو بيبصر، القلب اللي هو بيحب، القلب اللي بيشعر، القلب اللي بيعي. القلب يا جماعة بيعي حاجات لا يعيها المخ، يعني بيدرك حاجات لا يدركها العقل ولا المخ. فالعقل، القلب اللي احنا بنتكلم عليه اللي بيحب ده قيمة روحية، لأن برضه محدش عارف الكلام ده موضوع إيه، مكانه فين. الغرفة اللي عندنا هنا في ايدنا في الجزء الشمال من جسمنا اللي هو القلب، بيتكون من 4 غرف، ده بيضخ الدم ويستقبل الدم و ده الجزء المادي. انما الجزء الروحي الاعظم بعض الناس بيطلقوا عليه الفؤاد، واحنا بنقول عليه القلب تجاوزا او اكثر شهرة او اكثر استخداما. ده جزء روحي. حد يقدر يقول لي هو لما بيشوف حد بيحبه ازاي في الاول لقاء، بيستريح له ازاي؟ يبقى انا هنا يا جماعه دلوقتي بتكلم على مكون مادي اللي هو الجسد. الجسد ده اصبح كانه وعاء بالظبط لمكونات روحيه هائله. المكونات الروحيه الهائله دي حصلنا احنا منها 4: الروح والفؤاد والعقل والنفس.
يبقى إذا هنا لما أجي أنا أتكلم عن الإنسان، لا ده كائن روحي يمشي على الأرض. وعلى فكرة ده تكريم للإنسان، تكريم للإنسان. لو كان الإنسان كائن مادي كانت تبقى المشاكل تتحل ببساطة، زي بالظبط لما واحد بيجيله ألم فبياخد قرص أسبرين، أو واحد بيجيله مثلا تقلصات فبياخد قرص بوسكوبات. دي الجسد اللي قدامنا اللي بيشتكي ده. إنما لو واحد متضايق، ده عملية معقدة جدا، ده عملية معقدة جدا. إذا الجزء الروحي يا جماعة هو الغالب في الإنسان، الجزء الروحي هو الغالب في الإنسان. طيب هل الناس مدركة كده؟ نلاحظ إن الدنيا واخدانا أو واخدة معظمنا وبنلهث وبنلف حوالين نفسنا وبنشتغل 24 ساعة عشان كل واحد فينا عايز يزود دخله. حتى الزوجة بتشتغل، وأحيانا الأولاد كمان بتشتغل في بعض الأسر. كل ده عشان الناس تقدر تعيش، تاكل وتشرب وتنام. طيب تبص في الوشوش بتاع معظم الناس وانت ماشي في الشارع او انت في شغلك او انت كده، تلاقي الناس حاملة الهم شوية. انظر حولك في الأسرة كده، تلاقي العيال متمردة، مش عارفين نتعامل معاهم، مش فاهمين لغتهم، مش قادرين نحقق كل احتياجاتهم. انظر حولك في العمل كده، شوف الجو العام ظريف كده ومنسجم ولا في توترات. بص في وشوش الناس في المواصلات في الشارع، شوف الناس على الفضائيات وهي بتتكلم، شوف الناس وهي متوترة على وسائل التواصل الاجتماعي. أنا رأيي إن في حالة توتر عام، مش في مصر بس، بنلاحظها حتى على وسائل التواصل الاجتماعي في كل البلاد الشقيقة بتاعتنا يعني. طيب إيه سبب التوتر ده؟ إيه سبب التوتر ده؟ هل الناس واخدة بالها وفاهمة إن إحنا كائنات روحانية؟ هل الناس فاهمة إن الروحانية والقيم الروحية ما عادتش أبدا رفاهية؟ هل الناس فاهمة وعارفة أهمية إن الواحد يستعيد قيمه الروحية والأخلاقية ويعيد ترتيب حياته والتفكير في حياته وتنظيم أموره؟ أنا أعتقد يا جماعة، أعتقد إن إحنا محتاجين وقفة مع النفس، محتاجين استراحة قصيرة كده نلتقط فيها أنفسنا. طبعا أنا لما بقول الناس أنا مش بتكلم على كل الناس، لأن إحنا أبدا أبدا مش بنعمم، إحنا بنتكلم على حالة ظاهرة وممكن نتفق وممكن نختلف بمنتهى الاحترام والإيجابية، يعني مفيش مشكلة خالص. أنا عايز أقول بس إن في مشكلة من وجهة نظري في إهمال عند ناس كتير للقيم الروحية. الروحانية والقيم الروحية والروحانيات يا جماعة أحد تعريفاتها هي روح الدين، أيا كان دين حضرتك، أن تستحضر روح الدين في حياتك، أن تستحضر روح الدين وأخلاقياته في سلوكياتك، أن تستحضر روح الدين وأخلاقياته ومثله ومبادئه النبيلة في عملك. يبقى إذا هنا الروحانية عشان نفرقها عن التدين إن الواحد بيؤدي عباداته المفروضة عليه. طيب في جميع الأديان برضه كل واحد بيؤدي عباداته المفروضة عليه،
في ناس بقى عايزة تتفرغ للتدين كترهبن أو تستشيخ أو كده، طبعا كل واحد حر. إنما أنا الروحانية اللي أنا بتكلم فيها بقى إن إحنا نستحضر روح الدين في حياتنا وفي تفكيرنا